هاي شلون ورطه؟ الله يساعدك عمي. هلا عمي، تفضل. بس تدخل لي هذا الرقم مال الكارت. والله عمي كان بطل يعني، بس اعذرني، عندي شغل. تغشني، يلا، عنده شغل. اللي يقول هسه السفن ما غرقانه، هي كلها حطاله بطاله. إيه، انا ما اعرف، بس خطيه لو اعرف ادخل الكارت. يما. ايش بك حجي؟ ابوي، هو هذا ال double قال ابيع لك اياه، بس هذا مو بالكاميرا ابو ثرب. حجي، ايش بيك؟ شكو؟ عمي، هذا شلت النايلون مالته، بس ما اعرف ادخل الرقم بعد عنك. ما تعرف تدخل الرقم؟ اي والله. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ يا هلا. يا اخي، دخلت انا اشتريت موبايل جديد، شلون يدخلون الرقم مال الكارت؟ آه، ايدك بيدي، هم انا ما اعرف، بس هذا الخير راح انا اريد بس الطريقة يعني. اي، هسه الطريقه، هسه عندك. نجمة؟ الطريقه. نعم. صار على النجمه. إيه. هاي الطريقه. بس احكي نجمه. بصوت عالي بلا زحمة. اي، نجمه. ليش بصوت عالي؟ شي تشر علينا أنت؟ لا لا، العفو يا اخي، على مدى اسمع. فلوس الكارت طلعت. اسمع عمي. ايه. نجمه. إيه. واحد. أعرفهم. اثنين، ثلاثه، نجمه. لان نعرفها، نحكي بصوت عالي ارجوك. ها؟ لان التشكك على مدى احفظ الطريقة. انت ملجيت روحك ويانا. يا طبخ، قل لي لا. طريقة. مو شوي، سمع ثقيل. شاب بعد عمك الدنيا هنا. لا، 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 والله. لا. لا، زحمة عليك. لكن زحمة ماكو. إيه، رد لي اياه. اعطينا حاج، اعطيني. هذا شوي جديد. ثوب المفتاح باوي، هاي تحط الرقم. إيه. باوع. نجمة وقمر حسن. اي، في نجمه. بس نجمة. نجمه، واحد، اثنين، ثلاثه، نجمه. اسمع حتى واحد. لا، نعرفهم. نجمة، واحد، اثنين، ثلاثة، نجمة. مو أنا أفرز الزلمة ما يسمع. نجمة، شرطة النجمة. يلا عمي، يلا. ضحك انت شنو؟ اسمع، هاي هسه شنو تدخل؟ ثلاثة. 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 افتهمت يابا. سبعة. سبعة. سبعة، رحم الله والديكم. صدق، دخل حجي، خلي. يلا. تسعة. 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 واحد. واحد. خمسة. خمسة. صفر. صفر. ستة. دقيقة دقيقة، ورا ستة شنو؟ يا اخي، ايش بيكم مستعجل؟ حجي، ما فهم الرجال على كيفه. إيه. انت شو حاط روحك؟ يلا، ستة. ستة. صفر. ثمانية. ثمانية. أربعة. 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 ثلاثة. ثلاثة. اوقف، الاخير انا هذا الجدول الاخير. الأخير ثلاثة. ثلاثة، انا بيدي ادخل الاخير. ثلاثة، دقيقة، على كيف، خلينا نشوفها. الاخير ثلاثة. ها هي؟ دون شباك. يا اخي، مو باردة دنيا. هذا الشباك، لا، خلي هواء مين بيدخل عليه. عمد الشباك. هذا دوس الشباك. ال OK. هذا ال OK قبله. حلو، طلعت لي هاي من صوت المنشول اما رصيدك هو 36.5 فلت. هسه دوس ال OK. ايه حجي، دوس ال OK. OK. طقيت. اي بعد خالد، احكي غردي. ها، ايش بيك؟ شو تقول؟ احترقت. تركت شنو؟ حريجه صارت عندي. شنو احترقت حجي؟ هي تقول احترقت. هاي البت هذا. اي، هاي البطاقه تقول احترقت. لا حجي، هاي خاف نايمة نحسانة. دوقف، هسه راح اشوف لك اياها. ها، شنو؟ ها. تقول بطاقة محترقة مالتك حجي. بطاقه. وين لاقيها؟ بالزبد. احترقت. ايه. 45,000 دينار، ايش ما حطت من قلب انت قاعد. احترق انت قاعد، واحترقت البطاقة. ايه حجي. وما حرقني الا هذا ابو بريط، قتلني هذا يجي نط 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 نط. ايه حقني ابويا.